مش عارف اصدق انا مين اساسا. والواقع اللي انت عايش فيه الواقع شكله ايه حاليا؟ لا هو حاليا لا انت عمرك قد ايه؟ 34. يعني واعي للدنيا وانت عمرك 20 سنه تمام كده؟ بقى لك 14 سنه وضعك شكله ايه؟ اقول لك زي الزفت يعتبر. سلام على الله. زي الزفت ليه؟ هو انا الاعتصام اللي كان عند المكتب يعني ولا البلد كلها يعني مفيش ولا شغل ولا فيها زي ما احنا قلنا الصناعيه اليوم بيوم يعني لو واحد فعلا قعد يوم مش عارف ياكل عياله اي حد فعلا دي حقيقه يعني واهم حاجه انت قلت ان الاعلام متوهك خالص وانت مش فاهم اي حاجه من اللي قدامك مش مركز ده ياخدك في طريق وده انا مش عارف امشي تبع الاخوان تبع السلفيين تبع انهي حزب بالظبط انا اللي ايه اللي متوهك في كلامهم يعني ايه اللي متوهك؟ مش عارف اصدق حد مش عارف اصدق حد مش عارف اصدق حد ولا حد صدقته خالص ولا اي حد بامانه مش عارف اصدق اي حد فيهم خالص نهائي. طب هو هتعمل ايه؟ هعمل ايه؟ سيبها على الله لغايه ما تشوف هتعمل ايه ربنا هيعمل فيها ايه؟